الله، بسم الله. هذا عندي الحوت، عندي واحد 5 بساطل، ها ميرنا، ها الكراميل، ها البروفيت، ها الشعرية، ها الشاطمي. دابا بسم الله، دابا بسم الله نبداو غنلحق. بسم الله. نبداو كاس الليمون. غادي ندير البروفيت. نغطسو ونحيد تما، نحيد هادشي، نلصق هادشي هذا ونصفى ونرجع لكم. هادي الشعرية فين كتصبحي الكروفيت ديال نروح الشعرية. الشعرية أنا جبدتها، شوفوا أنا ندير لها الزبدة، ندير لها هاد الزبدة ونخليها تذوب فيها، تجي فنة ملي كت بسم الله. ها هي دابا كلامو غنديرو عاوتاني يتصلح. ها انتما هي الطريقة ديالي انا ديال السطايل، تصلح عاوتاني نصفيه نقية من الجلود ونقطعو عاد كنشرملو. هانتوما ها العطريه، الليمون، الثومه، الفلفله الحمراء، الكمون، شوية السكينجبير، شوية ديال البزار، الهريسه. هانتوما ندير الليمون مجمد حتى هذا ونخلط حتى يذوب. بسم الله. ها هو دابا الكراميل انا كنجبدو. هو هذا. حيدنا الكلامان، انا كندير دابا ميرنا. شفتو السلق كطلع اللوجه، حيديها راها طابت، عاود كتنقيها، خليها ديك اللي حط الشربات. زيدي شوية. وسمحوا لي راه الهضرة بزاف، الخدمة بزاف بزاف بزاف. هانتوما انا كنقطع، شوف نقطعو كله بحال هكا، غادي نشرملو تولي هكا، طلع فوق الماء هزوه، غتبقى تقطر هكا، ونقيوها نحيدو هذاك الزبل والشوك وكلشي كيتحيد، عاد كتشرمل. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يعاونك الحاجة. الله يسلمك. واش توجد لنا اليوم ان شاء الله؟ بسطيله ديال الحوت. تبارك الله، هادشي مزيان. لا انا عندي شرموله. تبارك الله، الله يسترك. نتوما هادي السوجه. السوجه. هادي شرموله انا درتها قبلتهم، قبلت المشاهدين. تبارك الله، عارفين المواد ديالها وكل شيء. تبارك الله، العطريه وكل شيء. ها تبارك الله، الله يسخر. انا راني ما كنقلش عليهم، انا كندير كل شيء كنديرو مزيان قبالتهم، ما كنكذبش. تنشاركوا كل شيء مع المشاهد، كل شيء كل شيء زعما، وداك الشيء اللي كنديرو قبالت كل شيء. تبارك الله، الله يكثر خيرك. بارك الله فيك. هذا. هذا قزبر، هذا المعدنوس، خلط قزبر، كلشي خصو يكون مزايد. القزبر والمعدنوس، الليمون تبارك الله، كلشي مزايد. هانتوما نجي نعمر ان شاء الله، نرجع عندهم ان شاء الله. هانتوما التشرميله. الله كتجي هائلة حتى هي بسطيله الحوت. هانتوما دابا بسطيله الحوت في هذا الوقت ما كاينش ما يتفضل عليها. تبارك الله كلشي كيجي مزيان الحمد لله. هادشي غنفرق ونضرب الورقة نبدا نعمر، نرجع عندهم ان شاء الله. هانتوما كلشي تبارك الله كيجي شهوة. دابا تنشرملو المواد كلهم، الحوت وال vermicelle كلشي كيتشرمل، كلشي تبارك الله، كلشي كيتشرمل، الله يسلمك، كلشي كيتشرمل بحال كيتشرمل هاد الحوت كلها بحال بحال. ايوا الحاجة تبارك الله عليك وعلى شغيلك. عاود نرجعو عندك في الساعة ديال الطويل ان شاء الله. ساعتكم مبروكه. الله يبارك. بسم الله. دابا كنطوي بسطيله ديال الحوت، هذه بسطيله اللي صغيرتكم درنا التقديم في الاول بدينا، طبعا ان شاء الله غادي نطوي من بعد على التقديم ان شاء الله يا ربي تطيب. هانتوما هنا الشعرية، هي ما كنشركش الحوت مع الشعرية، كل حاجة كنديرها بوحدها. ها ميرنا، هانتوما بسطيله تبارك الله كي كتجي شحال عامرة. فيها تبارك الله 6 كيلو د الحوت. 3 كيلو د الميرنا، 3 كيلو ديال الكلامار، عاد بروفيت. بروفيت ما كنشرموش باش كيجي باين شويش. الفرماج تبارك الله يا ربي. هاد التقديم ديال البسطيله. سير سير هز هز. خليه خليه، سير سير جيب الفرين غادي. يلا خليه معلم، خليه خليه، جيب الاخرى فاش اللي زوقوه.